السلام عليكم. بقينا بالنسبه لي زون سونور مزيان. شفنا يعني هضرنا على بزاف ديال الحوايج، ودابا بقاتنا واحد الحاجه سميتها بالنسبه في لي زون ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. غنشوفوا لي زون سونور بحال لابليكاسيون نورمالمون باش نشوف لي زون سونور. اون سونور ما هي اون كي دايره اون ميكانيك بروغريسيف، اون ميكانيك بروغريسيف après progressif périodique. Bien qu'il y a la périodique. Après, ce sont des ondes mécaniques progressives périodiques. Longitudinales. Longitudinales. مزيان. et باش نعرفوها كذلك حنا كنعرفوا لي زوند. حنا عندنا من لي زوند هنا النومبر لي زوند ميكانيك بروغريسيف كاينين 3 types de les ondes mécaniques. Qu'il y a une onde mécanique qui est une seule dimension, qu'il y a une onde mécanique qui a 2 dimensions, qu'il y a une onde mécanique qui a 3 dimensions. Le cas de la propagation d'une perturbation sur une seule dimension, quand on dit que l'onde mécanique qui a une seule dimension. Il y a la propagation, la propagation sur un plan. مثلا ندير هنا x هنا ندير y. Après sur un plan اذا كنهضر على onde mécanique de 2 dimensions. الا كانت عندنا مثلا عندنا واحد لوند ميكانيك كتمشي لنا فاش كتمشي لنا صافي تمشي لنا بحال هكا تمشي لنا هكا مزيان. إذا كنهضر على واحد لوند كي se propage dans l'espace صافي se propage dans l'espace يعني كنهضر عليها كاينين لا بروباغاسيون يعني سباسيال. فاش كتكون لا بروباغاسيون سباسيال ولا كاينه لا بروباغاسيون بلون ولا كنكونياش لا بروباغاسيون ça veut dire rectiligne صافي. الوغ هنايا كنقول بان هنايا 3 ديمونسيون هنا 2 ديمونسيون هنا اون سول ديمونسيون صافي. Alors, les ondes sonores sont des ondes mécaniques de 3 dimensions. حقاش مثلا نعطيكم مثال. الا انا هضرت يقدر واحد يسمعني مثلا في الطبقه اللي من تحت مني، ويقدر يسمع واحد من الطبقه اللي فوق مني، وواحد يمكن يسمعني على اليسار ولا واحد على اليمين، ويسمعني واحد قدامي ويسمعني واحد اللي من بعد مني متفقين. اذا نهضر على مين كنهضر على لي زوند يعني لي زوند سونور سون دي زوند ديال 3 ديمونسيون صافي دو 3 ديمونسيون. Après, les ondes sonores sont des ondes de 3 dimensions. هادو هما لي زوند سونور مزيان. اي حاجه خصنا نعرفوها بان لا فيتاس ديال لي زوند سونور كتبدل من نفس من ليطا فيزيك الاخرى. الوغ مثلا قلت انا لا فيتاس فاش لا فيتاس ديال هاد لي زوند سونور فاش سوليد حقاش هي خصها واحد لو ميليو كي داير. نورمالمون لي زوند سونور خصها واحد لو ميليو ماتيريال باش يمكن لها تبروباجا. يمكنلاش تبروباجا في لي ميليو كي داير لي ميليو فيد صافي. كنعرف بان لي زوند سونور سون دي زوند بروباجي دون لي ميليو ماتيريال صافي. فهم se propager dans les milieux matériels. Alors nous propage dans les milieux vides صافي باش نكونوا فاهمين في هاد القضيه. Les ondes sonores sont des ondes matérielles, sont des ondes qui se propagent dans le milieu matériel. Et les sons ne se propagent pas dans le vide. Alors, فاش كنقول لك انا عندي مثلا فيد ديال السوليد راه كتكون عندها لا سيليغيتي ديالها اكثر من في ليكيد. نلقى كذلك بان لا سيليغيتي اكثر من الغاز. باقي نقدر مثلا نلقى لا فيتاس مثلا لا فيتاس فاش هي مثلا 340 يعني متر بار سكوند. نقدر مثلا في فاش فلو هي 1500 متر بار سكوند. نقدر مثلا نلقى لا فيتاس فاش
نلقى مثلا فاش في le fer مثلا اللي solide مثلا هي 4000 متر بار سكوند. انا هاي كنعطي اكزومبل تلقين يعني 4000 بار سكوند. الوغ كنلاحظ بان شوف معايا هذا سوليد هذا ليكيد وهذا غاز. دونك لا بروباغاس لا فيتاس دو بروباغاسيون ديالها يعني اوغمونت كل ما كيكون عندي واحد لو ميليو تري دونسي صافي. يعني عندنا لا فيتاس في الغاز قل ملي فيتاس في الليكيد قل من لا فيتاس في السوليد. واخا غنهضروا على بالنسبه لي زوند سونور اوديبل. لي زوند سونور اوديبل كاين لي زوند سونور اوديبل هي لي فريكونس ديالها. كنهضر على لي زوند سونور اوديبل هي لي فريكونس ديالها يعني comprise en triage de 20 Hz au 20 kHz. Les ondes sonores audibles sont des ondes, les fréquences dialogue, comprises en triage 20 Hz et 20 kHz. Et dans la là, les ondes sonores. Là, les ondes sonores audibles. Mais d'abord, normalement, on a l'application, les ondes sonores. On va maintenant comme une application l'onde sonore. L'application اللي غنشوف بالنسبه لي زون سونور بالنسبه لابليكاسيون نيميرو 1 مثلا اسمع معايا كيكون عندنا واحد دو ميليو. عندنا مثلا واحد لو باسان. شنو عندنا هنايا ان باسان. هاد لو باسان هذاك يعني فيه كيكونتيان دو ميليو. ان ميليو ليكيد و ان ميليو غاز. ان ميليو ياش ليكيد مثلا عندي هنايا لو متفقين وهنا عندي مثلا ميليو غاز. ميليو ان ميليو كي داير غاز. اذا هنايا عندي لاغ صافي. هنا عندي لو هنا عندي لاغ صافي مفاهم. كنقبض دوز ايميتور. شوف كنقبض دوز ايميتور. ان ايميتور نيميرو 1 متفقين. ايميتور نيميرو 1 ها هو مزيان هذا او 1. واحد ايميتور غنسميه كذلك او 2 متفقين. وقبضت مثلا ان جي بي اف واحد دو زوند ديال كيتسموا لي زوند اولترا سونور اللي كيكون فريكونس ديالهم اكثر من 20 كيلو هرتز ابارتي 20 كيلو هرتز متفقين ولا لا. قبضت مثلا واحد جي بي اف. هنايا صيفط واحد لوند اولترا سونور. هذيك لوند اولترا سونور نورمالمون سو بروباج ديال جوج ديال لي ميليو ديفيرون. هاد لو ميليو اللي هنايا بالنسبه لي ميليو ديال هاد دو ميليو عندهم نفس لا لونغور يعني عندهم نفس ديستونس متفقين. هاد لو باسا هنايا وغندير واحد الحاجه سميتها وغندير هنايا واحد الريسيبتور نيميرو 1 يسابيل واحد الريسيبتور R1 وهنا واحد لا ريسيبتور يسابيل R2 متفقين. لا ريسيبتور يسابيل R1 ولا ريسيبتور هنا سميتو R2. كنجي كنشوف واحد الحاجه مهمه. كنلقى بان مثلا نشوف واحد لوسيلوسكوب هنايا. واحد لوسيلوسكوب هنايا يكون عندي جوج ديال لي سينيال. لو سينيال مثلا ا اي لو سينيال ديال بي. باش نهضروا واحد الحاجه نورمالمون هاد لي زون سونور هاد لوند سونور هادي سو بروباج دون دو ميليو ديفيرون. دونك هنا كتبقى عندنا كيمشيو بنفس لا ديستونس وعندهم نفس الفريكونس فابقى عندهم لو ميم فريكونس. اذا ما كاينش اشكال ابقى بحال لا فرق بين هذه وهذه الا بالتقوى مزيان. هنايا فين كاين كنلقى بان هذه دات الروتور على هذه. علاش تكون هذه الروتور على هذه؟ حقاش قلت لكم بان لا فيتاس لا سيليغيتي ديال هاد لوند سونور فاش في الغاز كتكون عندها يعني قل من لا فيتاس في الليكيد. بالمعنى لا فيتاس مثلا في لو هي 1500 متر بار سكوند راه ماشي هي في لغ اللي هي 340 متر بار سكوند صافين. الوغ هنايا هادي غتوصلنا قبل. اذا هذا لو طون ديكولي هنايا غيكون عندي موان لو طون ديكولي هنايا متفقين. يعني مثلا هادي فواحد لانستون سابيل تي ا هادي غتكون واحد لانستون سابيل اش تي بي متفقين. دونك هنايا هاد ار 2 ولا في هاد لو ميليو هنا دارت واحد الروتور على هنايا. دارت واحد الروتور طومبوريل سابيل تو صافين. درت واحد الروتار طومبوريل يسابيل طو طو ايتيكال تي بي مويش مو تي ا مزيان. فاش كنشوف واحد الحاجه لا سيليغيتي مثلا ديال هاد لوند اولترا سونور
دون لو ميليو مثلا ا اللي هي في ديالو شحال كيساوي لنا هي لا ديستونس باركوري الى من على دلتا دو تي. في هذه الحاله شنو غنسميه هي تي ا بالمعنى شكون هي دي هي شكون هي لا ديستونس باركوري هنا هي ال هذه هي دي ديالنا الوغ كنسميها ال سور تي ا. كذلك عاوتاني لا فيتاسيليتي سور اش سور فهاد لو ميليو ديال لير في ديال لير شحال كيساوي لنا هي لا ديستونس باركوري هذه يعني باركوري لو ميم ديستونس ما عندناش المشكل كيمشيو من هنا لهنايا سور اش تي بي. طابقين دونك هنايا كنستنتجو واحد الحاجه الا بغيت تي ا شحال هي تي ا تي ا كتساوي لنا هي ال سور اش في ديال من في ديال لو و تي بي شحال كتساوي لنا هي في سور اش نكتب لي عافاكم باش نكونوا مرتاحين شي شويه. طابقين سكرينيو عافاكم ونكمل. اذا هنا كنهضروا على حاجه سميتها اذا بالنسبه لا فيتاس نهضر هو اولا حنا عندنا لا فيتاس ديال من فاش فلو شحال كيساوي لنا قلنا هي لا ديستونس سور اش تي ا. طابقين غير دي شحال هي ال هي لونغور دو باسان اللي غنسميها كغون ال. كذلك عندي في ديال لو شحال كتساوي لنا في ديال هنا في ديال لاغ شحال غتساوي لنا في ديال لاغ ميم سي هي دي سور اش تي بي و دي هي قلنا هي ال. الا بغيت نجبد تي ا من هاد لا غولاسيون تي بي من هاد لا غولاسيون تي ا شحال كتساوي لنا تي ا هي ال سور اش في ديال لو. متفقين ولا بغيت هنا تي بي شحال كيساوي لنا هي ال سور اش في ديال لاغ. متفقين ماشي في ديال لاغ لا فيت يعني لا فيتاس فاش لو بروباغاسيون ديال هاد لوند هادي في الفلاغ وهادي لا فيتاس دو بروباغاسيون ديال هادي اون تراسولور في هاد لو. الوغ فاش كنهضر على لو روتار تومبوريل فاش كنهضر على لو روتار تومبوريل شحال غيساوي لنا لو روتار تومبوريل طو ايت ايكال تي بي يعني هادي ديال من ديال لو سينيال بي اللي هو ديال الروتار اللي هي اللي فلاغ موا لانستون ديال من ديال تي ا اللي هي فاش فلو. اذا طو شحال كيساوي لنا طو تي بي شحال لقينا تي بي هي ال سور اش في ديال لاغ موياش ال سور اش في ديال لو. دونك هنا يمكن لي فاكتوريزي ب ال فاكتور ديال من 1 سور في ديال لاغ مو 1 سور اش في ديال لو. متفقين مو 1 سور اش في ديال لو. اذا طو لقيناها بهاد لا غولاسيون هادي طو ايت ايكال ال فاكتور ديال من دو ال فاكتور دو 1 سور في ديال لاغ مو 1 سور في ديال لو. اذا هنا عندنا واحد الحاجه مهمه جدا ديما هادي ك جينيراليزاسيون. حنا مثلا عندنا لو ميليو ا عندنا في ا بالنسبه لو ميليو ا متفقين وعندنا واحد لو ميليو بي اللي عندها في بي متفقين وعندنا واحد الحاجه بان درت بالك بان في بي قل من في ا. هنا عندنا في الديستونس كيقطعوا لنا هنايا عقل بان لو طون تومبوريل غيخرج لك على شكل هكا دي ف 1 سور اش في ديال شكون اللي صغير غنكتب هنا في ديال ا مو 1 سور في بي. صافي هذا كا جينيراليزاسيون غتخرج لك بحال هكا صافي كا جينيراليزاسيون بالنسبه لابليكاسيون هضرنا عليها هادي مزيان وقلنا بان تو خرجت لنا هي لونغ دو باسان 1 سور في ديال لاغ مو 1 سور في ديال لو. صافي هنا هضرنا على بالنسبه لي زونسونور هضرنا على من وصرفوا على لي زونسونور واخا صافي داز هادي. نشوفو اوتر ابليكاسيون ونشوفو نهضرو عليها صافي ما عندكمش المشكل هنايا فهمتونا علاش دوينا. يلا غنهضر على اوتر ابليكاسيون نورمالمون مثلا كيفاش نديتيرميني épaisseur, comment déterminer l'épaisseur d'une couche. Après, détermination épaisseur d'une couche. Après, d'une couche, مثلا نسميها grand L. مثلا حنا عندنا واحد لوكوش ديال واحد لابيترول
عندنا واحد لاكوش ديال واحد لابيترول. مثلا نعطيو اكزومبل مزيان. حنا كنخدمو واحد لا ميثود اللي كتسمى واحد لا ميثود ديال واحد لاباري دو سوند. صافين واحد باش من لو سوند. هاد لو سوند هذا اش كيدير لنا؟ هاد لو سوند هذا نورمالمون بغيت نعرف لو كوش ديال هاد لو سوند هذا اش كيدير لنا. هاد لو سوند كيعطينا مثلا كيصيفط لنا واحد لي زوند اياش سونور، لي زوند مثلا اونترا سونور. صافين مثلا عندي هادي هي لابيسور اللي هي ال. صافين هادي نسميها كوش. صافين كوش دو بترول. يلا كوش دو بترول مزيان. كوش دو بترول. دونك هنا لا بروباغاسيون هنايا مثلا هنا عندي لاغ وهنا عندي البترول. دونك هنا عندي لا فيتاس هي في ديال لاغ وهنايا في البترول ماشي بحال هنا. صافين هنايا لا بروباغاسيون هنايا ماشي لا بروباغاسيون هنايا. كنلاحظ بان حنا عندنا هاد لا فيتاس هادي بالنسبه لهادي كتلقى هاد لاكوش هادي طلقت واحد لوند. صافين طلقت واحد لوند مزيان. طلقنا واحد لوند صافي. طلقت واحد لوند يعني هنا كيكون مثلا عندنا واحد لومبليتود. غنشوف هنا لومبليتود ديال لي بيك اون فونكسيون دو تي اللي هي بالسكوند. طلقت واحد يقولنا واحد لوند التراسونور. اش كيوقع لنا فاش كتشوف كتلقى هادي مثلا هاد لا سيرفاس ديال هاد لاكوش هادي كيرجع لنا واحد الطريف، يعني واحد لا ريفليكسيون ديال واحد لي زوند. صافي كيرجع لنا واحد الطريف. الطريف غير رجع عطانا واحد البيك. عطاناش واحد البيك نسميه بي ان. صافي هنا صيفط واحد لونسونور لقيت واحد لاكوش ماشي كامله واحد شويه رجع لنا. اذا دوزتنا مثلا 1 سكوند مثلا ولا 1 سكوند هكا. صافي دوزتنا 1 سكوند يعني مشات هنايا هكا الي رجعت لنا روتور يعني دوزت واحد لا ديستون دوزت واحد لو طون اللي صابي 1 سكوند. واخا هادي غتكمل لي يعني الطرف منها غيكمل. ها هو مشى رجع ها هو كمل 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 كمل. صافي ها هو كملنا الطريق ديالنا. صافي عاوتاني حتى كيوصلنا وصلنا للقاع لتحت كيصدق لنا راجع بحال عاد كيرجع. اذا هذا فاش كيرجع لنا عاد كيرجع لنا بحالو. فاش رجع لنا الشرفه عطانا واحد البيك يعني ابخي واحد لو طون عطانا واحد البيك 2. ما كيكونش عندنا نفس لومبليتود بالنسبه للبيك 1 ولكن رجع. صافي فو. الو دونك هنا مثلا عندي 2.2 سكوند 2.2. دونك هنا الا بغيت نديتيرميني يعني شنو بغيت نديتيرميني ليبيسور ديال هاد لاكوش هادي كيفاش كندير. نورمالمون فيش كيساوي لنا بي. فين في انا فين بغيتها هنا شوفوا معايا راه ما عندناش جوج ديال لي مير. الا كان الهدف ديالي فقط هاد اللعيبه هادي الا كان فقط اللي كيهمني هاد اللعيبه هادي يعني فقط خلينا نشوف غير لا بروباغاسيون هنايا شحال دوزات لي هنايا. صافي هادشي اللي غنعرفها وباش نعرف شحال دوزات لي هنايا كنعرفها من هنايا. صافي نورمالمون هاد البيك 1 ديال من فين دوزات في ليغ الي روتور ورجعت. بالنسبه للبيك 2 فين هبطات حتى لتحت دوزاتها في ليغ ودوزاتها فين فاش دوزاتها في ليغ ودوزاتها في الاخر في ليغ ها هي الي روتور. اما بالنسبه لهنايا كترجع يعني دوزاتها بحال اللي دوزاتها فين دوزاتها في هاد لاكوش ديال البترول يعني دوزت حتى لهنايا ورجعت. اذا ها الدلتا دو تي اللي كنقلب عليها فين في البترول دلتا دو تي ديال البترول شنو هي هادي هي تي 2 موان تي 1. صافي هادي نسميها تي 2 وهادي غنسميها تي 1. صافي اذا هنا في كتساوي لنا هي دي سورياج دلتا دو تي. الدي هي لاكوش هي كتساوي لنا ال الوغ دلتا دو تي شحال كيساوي لنا هي تي 2 موان تي 1. علاش باش نعاودو نشرح. بالنسبه لهنايا دوزات الي روتور عطاتنا في البيك 1 دوزات شحال دوزات هنا بواحد لو طون ديكولي هو هو 1 سكوند. مزيان عاوتاني كملات الطريق باش كملت لهنا ورجعت دوزاتها من هنا حتى لهنايا يعني فاش في هذيك لا فيتاس ديالها في لو دو ميليو يعني دوزاتها في 2.2 سكوند. صافي دوزاتها في 2.2 سكوند. بالمعنى شحال تكون دوزات لهنايا الا دوزات لهنايا
هو 2.2 كنقسمها من متفقين. انا عارفين شحال دوزنا في لي روتور متفقين. اذا هي كنقسم من هي 1.2. الوغ دي ماشي هي سمحوا لي هي 2 علاش؟ حقاش مشات هبطات الي ورجعت لنا روتور متفقين. اذا دي شحال كتساوي لنا هي 2 الوغ في شحال كيساوي لنا هي 2 سور ياش هي 2 سور ياش تي 2 موان تي 1. دونك انا كنقلب على ال شحال كتساوي لنا ال هي في فواش فوا تي 2 موان تي 1 سور 2. دونك هذا هو ليبيسور ديال من ديال الاخر. دونك هنا اللي كتساوي لنا هي 2 سور ياش تي 2 موان تي 1 وكنخرجها من باب واسع بالنسبه كابليكاسيون. بقيت يمكن نخدم طريقه واحده اخرى شوفوا معايا وتفهموني اكثر. نورمالمون مثلا عندي واحد ليبيسور ديال بحال هكا فبقيت عندي واحده اخرى عاوتاني ندير واحد ليبيسور بحال هكا مزيان. هذا عنده واحد ليبيسور يسابيل مثلا وهذا عنده واحد لا ديستونس يسابيل دي. فبقيت ندير اوتر ابليكاسيون وصيفط واحد لو سوند هنايا واحد دوبخي واحد لو سوند صيفط واحد لي زوند هنايا لي زوند التراسونور. غندير واحد السوند هنايا. يلا شنو غندير؟ هاد السوند هادي شنو دارت؟ طلقات لي الصوت الاول طلقات لي الصوت مزيان. فاش طلقات لي الصوت ها هو طلقات لي مثلا هاد الصوت مثلا اوتراسونور مزيان ها هو صيفطات له هنا. لقات بالنسبه لاكوش الاولى اش غيوقع لها؟ ريفليكسيون. ها هي رجعت مزيان. غنشوفو لي بيك هنا مثلا غندير ليه واحد لي بيك غندير مثلا واحد لي بيك هكا ها هو مزيان. غندير واحد لي بيك غندير واحد لومبليتود. اذا غيعطيني واحد الحاجه سميتها كاين بيك متفقين. شنو كاين عندي؟ كاين بيك ها هو غيعطيني البيك متفقين. ها هو البيك مزيان ما درناش عليه. بيك ها هو الاول. زيد عاوتاني هادي غتكمل هنايا متفقين. فاش غتكمل هنايا اش غيوقع لها؟ عاوتاني غيعطيها غترجع شي طريف عاوتاني غيرجع ها هو متفقين. ها هو رجع. اذا غتعطينا واحد الحاجه سميتها دابخينا غتعطينا واحد البيك 2. اذا لو طون اللي دوزاتهم فاش فهاد ليبيسور هو هذا ناقص هذا اللي دوزاتو لنا فاش فهذا في اري روتور اللي دوزاتو لنا فهاد ليبيسور. اذا بالنسبه للخضر هو واحد متفقين. بالنسبه للخضر شكون هو غيكون واحد لا والحمر هو 2. زيد هادي غتكمل طريق. شنو هادي غدير؟ غتكمل طريق غتمشي حتى لهنايا عاوتاني غترجع متفقين. عاوتاني غترجع عاوتاني عاد ترجع. اذا هذا غيدوز حتى كيعطينا واحد البيك 3 متفقين. كيعطينا بيك 3. اذا هنايا هذا البيك 2 هذا البيك 3. دونك شحال دوزتنا هنايا بالنسبه لي روتور؟ دوزتنا مثلا فاش كنهضر مثلا هذا تي 3 هذا تي 2 وهذا تي 1. اذا شحال دوزتنا هنايا في هاد ليبيسور نورمالمون؟ اذا حنا كنشوف انا في هذا راه ميطال مثلا هذا ميطال متفقين. وهنا عندي لير. اذا حنا عندنا جوج الحوايج. عندنا في فاش في الميطال شحال كتساوي لنا لا فيتاس في الميطال؟ هي جوج ديال لي زيبيسور على من شحال لو طون دوزت لنا هي تو هي جوج ديال ليبيسور سور تي 2 موان تي 1 متفقين. ولا فيتاس في لير شحال دوزتها في لا فيتاس في لير مثلا هادي دوزتها هنا جوج دي. اذا هي 2 دي سور ياش 2 دي هنايا سور 3 2 موان 3 1 3 تي 3 موان ياش موان 3 موان تي 2 قلنا تي 3 موان موان تي 2. هنا فين دوزت لنا في الدي وهنا فين دوزتنا في الاو. هنا دوزتنا 2 دي وهنا دوزتنا 2 صافي مفهوم. اذا هنا دوزتنا 2 دي وهنا دوزتنا 2 وهنا كنخرجوا هاد الخدمه متفقين. اذا باش نكونوا فاهمين بالنسبه لي زونسونور صافي مفهوم. باش نكونوا فاهمين بالنسبه لي زونسونور صافي مفهوم واش صافي. اذا هضرنا على لي زونسونور دابا بقات لنا واحد الحاجه سميتها لا فينومين. واحد لا فينومين دو ديفراكسيون. نكمل حاجه واحده اخرى نخدم بالنسبه
نكملوا بشي ابليكاسيون واحده اخرى يعني لا ميزور دو لا بروفوندور دو لا ا لا مير متفقين نشوفوا كذلك لا ميزور ا لا بروفوندور دو لا مير باش نديطايو هادشي مزيان باش ما يكونش عندكم الاشكال اذا مثلا ميزور à la profondeur de la mer. يلا عندنا مثلا ان باطو تلقين عندنا ان باطو مزيان عندنا ان باطو داير بحال هكا هذاك لو باطو مثلا يعني سيرياش يعني فواحد لا مير هنايا ولا مير عندنا واحد البروفوندور هنايا عنده واحد البروفوندور ديالو وبغينا نديتيرمينو لو بروفوندور ديالو اللي هو هاد لا ميثود باش كيخدموا ياش بالنسبه لي فاك نهضروا على بروفوندور كيكون عندنا كيفاش كيخدموا لنا الله يسهل عليكم اذا ساهله دونك كي ديرنا عندنا لو سونار كيصيفط لنا واحد لو سينيال اذا مثلا كيكون عندنا واحد ليميتور هنايا وكيكون عنده الريسيبتور هنايا صافي شنو كيكون عندنا واحد ليميتور كيصيفط لنا واحد الريسيبتور الوغ ليميتور ديالنا كيصيفطوا لنا بحال هكا كيصيفط لنا واحد لي زونط هادو كيغريفراكتيو هنايا صافي ولا كيتريفليكساو هنايا وكيرجعوا لنا صافي كيتريفليكساو هنايا وكيرجعوا لنا مزيان وكيرجعوا لنا بهاد لو صوت الوغ هنا كتعتبر بان يعني اون نيغليج يعني هذاك يعني لانكليناسيون ديال من بالنسبه لهاد يعني نورمالمون غنعرفوها بانها راه فيرتيكال صافي لانكليناسيون هذه اللي كتشوفوها تقول لي لا راه ديالها ماشي يدي لا غير تقريبا دي صافي اذا هنا في كتساوي لنا بالنسبه في شحال كيساوي لنا هي دو دي سور ياش دلتا دو دي كيكون عاطيك بالنسبه ليميتور راه عارفين لو سينيال ديالو كيعطيها في واحد اللحظه وكيكون عندنا واحد اللحظه هادي متفقين الوغ دلتا دو تي اللي كيكون هي هاد اللحظه هادي دونك انا دي شحال غتساوي لنا دي هي في كنعرف بان في ديال في فلو شحال كيساوي لنا متفقين مثلا هي 1500 متر بار سكوند متفقين وكنكون عارفها وهنايا كنقلب على دلتا دو تي كنقلب عليها يعني بهذاك لو سينيال فوقاش صيفط انا لو سينيال وفوقاش انا يعني شحال فوقاش استقبلت هاد لو سينيال هذا اذا دي كيساوي لنا هي في فدلتا دو تي سور ياش هذا بالنسبه لي زوند هذا بالنسبه كيفاش يمكن لي ميزوري لا بروفوندور دو لا مير صافي اذا هكا كنخدموا الشرح اذا لا كان عندكم شي كيسيون ولا بالنسبه لي كيسيون ما مفهومش راكم عارفوا تصيفطوا ان شاء الله واخا غنهضر على واحد الحاجه مهمه دابا بقات لنا واحد لا فينومين صافي لا فينومين دو ديفراكسيون صافي لا فينومين ديال ديفراكسيون لا فينومين دو ديفراكسيون اش كتقول لنا لا فينومين دو ديفراكسيون عندنا فاكم دو تيب ديال لا فينومين دو ديفراكسيون عندنا دو تيب ديال لا فينومين دو ديفراكسيون وكاين بعض المرات ما كتبقالناش لا فينومين دو ديفراكسيون المهم هنا كنهضر على فينومين دو ديفراكسيون d'onde mécanique le phénomène de diffraction phénomène de diffraction d'onde mécanique. D'après le phénomène de diffraction d'onde mécanique. Avez une forme? On va chercher la forme.
واخا فاش كنكون عندنا فينومين دو ديفراكسيون كيكون عندنا واحد الحاجه مهمه. بالنسبه لا فينومين دو ديفراكسيون كيكون عندنا جوج. بالنسبه لك كانت عندي كيكون عندنا 3 نورمالمون متفقين ولا كيتسمى يعني كيكون عندنا 3. كاين بالنسبه الى كانت نهضروا على جوج اللي غتعرفوا فقط. عندنا ا كبر، عندنا ا صغر مناش. لا كونديسيون دو لا فينومين دو ديفراكسيون كيكون عندنا في هاد الحالات حنا عندنا ا خصها تكون اما على الاقل صغر ولا منا يعني انفيريور او ايغالياج ا لندا، ولا غنهضر على من على ا يعني انفيريور يعني بزاف صغيره بزاف على من على لندا. هذه الحاله الثانيه. واخا عندنا واحد عندنا واحد البراج متفقين ولا واحد الحاد كيما كان. عندنا واحد البراج، هاد البراج هذا عنده فيه واحد الشقيق متفقين، فيه واحد لو فون. هاد لو فون هذا عنده واحد لا لارجور ديالو سابيل ا. هذا كيتسمى لارجور دو فونت متفقين. نورمالمون كنصيفط انا واحد لوند كي داير لوند ريكتيلين، ولكن كي دايره هي اصلا دايره بحال هكا. متفقين مثلا سور لا مير متفقين. اذا مثلا كنشوفو يعني حنا كنهضرو سور لا مير هادي كتسمى لا لونغور دو لندا. اذا هذا كتشوفو هاد يعني هاد التخي اللي كتشوفو هنايا هما هادو اللي كنهضر عليهم متفقين، هما هادوك اللي كنهضر عليهم. يلا بالنسبه ليا كنهضر على من على ا. كنهضر على ا فوا كونديسيون باش تقع عندنا واحد الفينومين دو ديفراكسيون كاين ا كونديسيون دو ا انفيريور او ايغال ا اش لندا. متفقين. كنشوف مثلا عندي دايره بحال هاد لي فورم هادو كيجيونا. اذا حنا هاد لوند كي داير يعني سو فورمياش دي زوند ريكتيلين كيوقع لنا بحال هكا صافي، يعني كيوقع لنا بحال هكا مزيان. كنلاحظ فاش كيكون عندنا ا اصغر من لندا كيوقع لنا واحد لا فينومين لهاد لا فورم هادي كنلقى دايره بحال هاد الشكل مزيان. كنلقى لها واحد الشكل هكا، وهاد كانت هاد لوند هادي ولات لنا على هاد الشكل مزيان. و لونغور ديال هادي هي لندا هي هادي صافي. فاش كتكون عندي ا انفيريور ايغال لندا كنلقى بان لا فينومين دو ديفراكسيون لهاد لا فورم هادي مزيان. عاد نهضر على شنو اللي تبدلنا هنايا، متفقين. عاد نهضر على شنو اللي تبدلنا هنايا مزيان. فاش كيكون عندنا لا فون بحال هكا هنا غنعرف واحد الحاجه سميتها تيتا هي هاد لونغل هادي كيتسمى ليكارت اونغولار، كيتسماش ليكارت اونغولار. بالنسبه اصغر من لندا كيكون عندنا لا فينومين دو ديفراكسيون على هاد لا فورم هادي متفقين. بالنسبه على كيف لا فينومين دو ديفراكسيون مثلا انا بغيت ندخل لواحد الشقه وانا عندي انا كبير متفقين ولا لا، وهاديك الشقيقه صغيره اش كدير كنبدل من لا فورم ديالي. لا فينومين دو ديفراكسيون هي واحد لا فينومين كديفورمي فيها ياش يعني لوند ميكانيك. هذيك لوند ميكانيك فقط كتبقى لنا غير ديفورماسيون ديالها، كتبدل لنا غير لا فورم ديالها، ما كيتبدل فيها حتى شي لعبه متفقين. بالنسبه هذه كتسمى لوند انسيدون، هذه كتسمى لوند انسيدون، وهذه كتسمى اوند غوف ديفراكتي، كتسمى اوند ديفراكتي
بالنسبه لوند ياش بالنسبه لوند انسيدون اي لوند ديفراكتي عندهم لو ميم بيريود لا ميم سيليريتي متفقين اي لا ميم لونغور دوند. اذا ما تبدلتيش شي لعبه مزيان شنو تبدل فقط غير لا فورم ها كانت هكا ولات هكا متفقين. سيروا معايا كذلك نشوف بالنسبه للحاله الثانيه كذلك نشوف بالنسبه للحاله الثانيه اللي دايره هكا. غنقبط واحد ياش نقبط واحد لو باراج فيه واحد لو فون فيه واحد لو فون بحال هكا. هذاك لو فون اش كيوقع عندنا هنايا هذاك لو فون ديالنا مثلا هنا لارجور لي سابيل هنايا مزيان. ميم سي هنايا عندنا هادي لا لونغور دو لاندا لا فينومين دو ديفراكسيون غتكون عندي واحد لا فورم غنشوفوها بهذا الشكل هكا مزيان. هنايا كي دايره قريبه ماشي بعيده بزاف على لاندا. هنا راه صغر بزاف على لاندا كتعطينا لا فينومين دو ديفراكسيون على هاد لا فورم كذلك كتسمياش هادي لاندا. بقينا غنعرفوا واحد الحاجه سميتها تيتا. غنعرف واحد لا غولاسيون تيتا ايتيكال لاندا لا متفقين. تيتا كتسمى شنو كتسمى تيتا كتسمياش لي كار اونغولار متفقين كتسمى لي كارياج اونغولار اون راديان. هادي واحد لاندا اش كتسمى لونغور دوند اون متر. اي ا كتسماش متفقين اي اش كتسمى لارجور دو فون لارجورياج دو فون ميم سي اون متر متفقين. اذا هنا هضرنا كذلك بالنسبه كنوتي بيان متفقين كنوتي بيان شنو غنشوف كنعرف بان لوند ريفراكتي لوند ديفراكتي متفقين اي لوند انسيدون ont le même IH longue et ont le même IH fréquence et le même IH fréquence le même IH le même longueur d'onde et le même par conséquent par conséquent le même vitesse. صافقين هذيك كنوتي بها. اذا هذيك كتسمى لا فينومين دو ديفراكسيون بالنسبه ليا شوف هذه لا فينومين دو ديفراكسيون بالنسبه لوند ميكانيك. دابا ان شاء الله اخر حاجه كانت عندنا هي هذه. دابا غندخلوا ان شاء الله واحد الحاجه سميتها لا فينومين دو ريفراكسيون. لا فينومين دو ديفراكسيون بالنسبه لي زوند يعني الكترومغنيتيك. غنهضروا على دابا على لي زوند الكترومغنيتيك.